بقالك قد ايه؟ انا عندي 73 سنه. صياد بقالك قد ايه؟ صياد بقالي 50 سنه. 50 سنة في البحر؟ و50 سنه في البحر. 53 سنه في البحر. قول لي على مواقف حلوة الأول عشان الاول كانت حلوه، الأول لكن دلوقتي تعب. ايه تعبها؟ ايه الأول كانت حلوة ليه والأول الاول كان في خير. هو البحر هو ما اتغيرش؟ لا، البحر قل من السمك. السمك قال لي ليه على طيب؟ حد لا مؤاخذه النور دي لما ظهر المكن دي اه السمك قل فيه. يعني الأول لما كنت بالمراكب العادية العاديه كان كلوبات لا مؤاخذه، اه كان نورها ايه خفيف. لكن دلوقتي نور شديد اه يسحب السمك من تحت الارض. تحت الارض لازم يسحبها ويطلعها على النور. لكن الاول كان نور ضعيف. ايه ايه المواقف اللي قابلتها؟ كان نور ضعيف السمك يبقى السمك يمشي يمشي. نور جامد يجي السمك. اه. طب قول لي موقف في البحر قابلته مثلا سمكة كبيرة حاجة زي كده؟ كتير سمك كبير وروش كتير في حد مثلا اتعور من السمك او حصلت حاجة معاك؟ الكتب بعيدة عن البحر الغرق، حتة بعيدة بتعور. يتعور كعب لا مؤاخذة ليه بيلمع في المية اه وهو غطس على الرفاص. يجي لا مؤاخذة القرش من آخر الدنيا ويجي يهجم عليه. ياخدوا. لكن انتوا عارفين مناطق القروش ايوه، لكن عشان كده ما بتروحوش. الدلافين اه ما بتعورش. لما اتفضل الدلافين ما الدلافين اه موجودة ما تعورش الراجل. تعوركش. اشتغلوا وتدعي على 4 أكبر. طب ايه احسن موقف قابلته؟ الدلافين هي اللي بتساعد في الغرق. بتساعد الغرق. الرحلات بتطلعوا في اي وقت ولا ده لا ليه مواعيد ولا؟ احنا بنطلع على طول كل يوم، على طول كل يوم كل يوم. حتى الجمعة ما بنصليهاش. ما تصلوش الجمعة؟ بيحكوا معنا الرزق ما نصليهاش. عشان ايه؟ ليه بقى؟ الرزق ده بيد ربنا انتوا ما تعرفوش. يعني انتوا بتطلعوا بس ما تعرفوش. بس لكن البحر جنوبي شمالي بتعرفوا يعني بتظبطوا البوصله في كده. ايوه اجي لك يعني بتظبطوا في كده. بنظبط بايدينا. انت اسمك ايه يا حاج؟ اسمي محمد احمد شباني. من فين؟ من طريق دهلي. المطريه ها؟ من طريق دهلي. دهلية. بتاخدوا كام يوم في السفر انتوا؟ جايين اه خدنا 9 ساعات. 9 ساعات. حابين البحر الاحمر؟ من المطريه لهنيك 9 ساعات. حلو البحر؟ في الطريق. طريق انا عارف الطريق. الطريق العربيه. لكن السمك انت ايه افضل سمكه بتريحك مثلا في صيد؟ السمك اللي بلاح السردين. السردينه. الناجل صعب انزل بس على التلفزيون. ربنا يخليك يا حاج. شكرا جزيلا. الله فيك. شكرا.